اول ما جيت شنو، مشيت مع وائل الاخوينديه ده، انا ما قاعد معاه في البيت. مشينا البباري زي جنى الوز، يقول اي كلام ما انا بتعمل، بس ابتسامات البنات بتضحك، انا الرجال بيضحك، عايز زول بيضحك معك، والابتسامة لازم تكون شنو مع العوياره دي كده، تبسمك في وجه اخيك. دي كانت دول ما مسلمين بس لكن عندهم دين كويس. المهم بمباري لك، قام شنو فات قال لي انا شنو خش جوا هنا اجيب شنو كده من شنو، خلاني شنو خلاك براك. العربية. انت يتلفت. وقاعد زي الغراب وبعاين، والله حاجة كعواره كده. فانا شنو، انا خايف من شنو، بس يلاقيني زول يتكلم معاي وانا ما انا، والمرة التخاف يصيبك يا ابي. جاك واحد. يعني ساي شفت ال black American ديل عندهم accent كعب شديد، accent داير عمره يعني كعب. يعني احنا عارفين الانجليزي العديل ده، الانجليزي ده بوجي جرا بو جل بو ودي هي ما تيجو كده. الزول ده داير شنو؟ بعدين قاسي كده، قال لي alright I know car now you go. قلت له عارفه. قلت له what؟ قال لي انجليزي. بالراحة وضيق منه ما سمعتك. قلت له كده what؟ ديل داقيني كده. قال man I got a nigga to go work car. قلت له no. انا ما عرفت ده سؤال لكن قاعد شنو هذا؟ why nigga؟ why nigga دي انا فهمتها انه الزول ده انا no دي ما حتتها، لانه الكلام المفروض اقول له yes. قلت له انت يا yes يا اي ما قلت له اول شيء ما قلت له no، قال why nigga، الوش اتغير كده. انا عنده مسدس وقلت بيقتلني ولا حاجة، احتمال انا ما عندي احساس لوس انجلوس ديك في الفيلم بيقول لك اه ماذا فك قلت لك ده اللي خاتي في بالي. وانا قلت له وائل مشى وين الليلة؟ والله داير ابكي، جبت بقيت زي شو زول فاقد للاهليه. قال له why nigga؟ قلت لي right yes okay. All America. قلت له what؟ Hey man, all right, America, are you? Are you America? قلت له no, I'm Africa. I'm not in English. Oh, right. English is very bad. My this are right now. Okay? I'm so sorry. Oh no. Okay. Yeah. ما قال قال ما تشارك وبعر قال قال بابا بابا. قلت انا انزل انزل ولا اجل؟ والله العظيم وايد ده لما جاء شفت احساس انه طفل لقى امه في الصحراء، قلت له تعال لي. يا وايد. ما فجأة قال لي في شنو؟ قلت له يا اخي الشباب ديل انا ديل انا ما عملت اي شيء، لكن قلت له نيوسن، قال لي مشى لهم كده اتكلم ايه يا سلام والسلام والسلام، ده قعد البيت وفات. طلع ماله؟ ده دايرين العربية يرجعوها لهم ورا عشان هم يطلعوا. الله كان خلاص خلي البيت. كان دقوني دقه، بعدين كبار العضل كده، يعني العضل اللي هنا دي قدر اوضتنا عضل براو.